عسلامة، مرحبا بكم في تويش مرة أخرى وفي فيديو جديدة من les vidéos du logiciel de contrôle d'accès ZKView Access IVS، واللي باش نكملوا نحكيو فيها ان شاء الله على première personne ouvre normalement. Donc اخر مرة حكينا على l'anti-passback، اليوم باش نحكيو على المنيو هذايا. Donc شنو نقصدوا بها première personne ouvre normalement؟ Donc هنا نقصدوا par exemple عندنا une salle تاع d'étudiants. Donc ال salle هذه ما تتحل ما يبدا l'enseignant موجود، و il suffit تحل l'enseignant تقعد محلولة pendant une période. Donc الباب حتى كي نسكرو مركب عليه gâche ولا ventouse ماهوش باش يعاود يتسكر. Donc انا généralement اذا مش نخدموها، انا مش نخدم انا l'exemple على 24 heures، mais généralement كيما نخدموها ما نخدموهاش على 24 heures، خاطر الباب donc انا مش يقعد ديما راهو محلول pendant une période. Donc انا كيما تشوفوا مش نحط nouveau. Donc انا مش نمشي نختار الباب نتاعي باش نخدم عليه. Par exemple انا باش نخدم على ال porte technique، نحط OK. Donc انا نحط fuseau horaire du mode de passage، هنا مش نحط 24 heures. Donc انا il suffit حطينا fuseau horaire de mode de passage، لازمنا زاد على ال porte نفكتيو له fuseau horaire de mode de passage. Donc انا مش تلقاوها زاد déjà موجود هذه في mode de passage. Donc انا مش نحط هذه زاد 24 heures. Donc بعد ما افكتينا ال fuseau horaire لل porte، نرجع ل première personne ونفكتي له personne. Donc شكون هو الشخص اللي مش يحل الباب هذايا pendant une période spécifiée؟ Donc هنا نرجع ل real time monitoring، donc surveillance en temps réel. Donc شوفوا هنا، donc كي مش نعدي الكارتة، donc مش يقعد الباب toujours ouvert. Donc هنا déjà ال porte نتاعنا مش يقعد محلول pendant ال période اللي افكتيناها. Donc انا حطيت انا 24، مش تقعد 24 heures. Donc انا كيما قلت لكم، انا عطيتكم exemple نتاع enseignant دخل لل salle. Donc il suffit هو دخل، مش يقعد الباب نتاعو محلول حتى لكش يكمل ال séance نتاعو. Donc انا الباب ياخذ fuseau horaire مع ال personne synchronisé ويقعد محلول pendant période هذيك. Donc كانت هذه الفيديو نتاعنا لليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منها. تابعونا في الفيديو القادمين ان شاء الله.